السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحضروا مسيمنات بالنكهه ديال الحوت. كنحتاجوا ل 500 غرام ديال الدقيق الابيض، 250 غرام ديال الفينو، معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الحلوى، معلقه صغيرة ديال السكر، ومعلقة صغيرة ديال الملحة. نجمعوه بالماء بارد ونخليوها ترتاح لمدة ديال 15 دقيقة ونشكلوا بها كويرات. غندير وحده كبيرة وغادي ندير 4 متوسطين، والباقي ديال العجينة غنخرج منهم كويرات صغيورين. الحشوه الاولى كندير فيها الدجاج اللي مقطع وكندير معاه العطريه، غنخليها لكم في صندوق الوصف. والحشوه الثانية كندير فيها الجزر والقرعه وال vermicelle، غنخلي لكم حتى هي الوصف المقادير ديالها في صندوق الوصف. كنطلقوا المسمن، كندير الزبدة ديال التوريق اللي درت معاها النشا صافي، وكنطلقوهم بالزيت وكنشكلوهم على شكل تاع المسمن عادي. ومن بعد كندير المسمنه الاولى على شكل ديال البسطيله، كنفرش الحشوه، كندير عليها الدجاج وكندير له المسمنه الثانية صافي، وكنجمعوهم بحال هكا. وهذه هي الطريقة راه موضحة في الفيديو. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. شكرا على المتابعة والى اللقاء.